I'm delighted to be joining you here today on this, the last day of your workshop, as we gather to discuss how youth can help prevent conflicts and promote peace and reconciliation in their communities. I'm particularly pleased to see so many dynamic young women present. Empowering young people, supporting them, and ensuring they can fulfill their potential is important in every society. But beyond this, if we are to create a more peaceful, sustainable and prosperous Iraq, we need young Iraqis to lead. My young friends, we need you as partners and leaders. We need you to build a peaceful, sustainable future Iraq, which will meet the aspirations of all its people. Today, the floor is yours. We're listening. شكرا. التدريبية طرحنا العديد من المشاكل التي توجد في محافظة الأنبار، ومن خلال عدة مشاكل استنتجنا المشاكل المهمة وتطرقنا إلى المشكلة التالية، وهي غياب دور الشباب في صناعة القرار. أنت قلت إنه الشباب إحنا لم يكن مشاريع، إحنا الشباب اللي أحد يسمعنا. مؤسسة معينة أو مسؤول معين أحد يجعل الشباب يقول شنو أفكارهم؟ يعني على سبيل المثال دكتور إبراهيم مثال حي موجود كقائم مقام، وأنا أشوف يعني تفاعله في الجروبات أو تفاعله في المشاريع بابه مفتوح. بالنسبة للمشاريع الصغيرة الحكومة اعتقدت من الصعوبة مكان أن توفر لعدم توفر التأسيسات، لكن بالاتجاه المقابل عملنا مع الهجرة الدولية والمنظمات الدولية اليوم عندنا أكثر من 250 مشروع صغير سيتم مباشرة في هذه الشباب. أحيي مشاركة النساء الفاعلة والمميزة والقوية في هذا البرنامج. أقول لكم أنتم الأمل بالتغيير وشكرا لكم وهاي صفقة لكم جميعا. 1 2 3